اولا انا مو امير، انا شيخ. الامارة محددة بالعراق باربع امارات فقط. هي فقط ربيعة وزبيد وطي والسعدون. فقط. هاي اللي بيها فرمانات تركيه صادرة من الاتراك قديمة. شيء رمزي. هاي معلومة جميلة للناس. اي شيء رمزي. الان ما عندها. كانت هذه تعطى للاماره اللي لها حدود. يعني الامارة المفروض لها حدود ادارية. هاي الامارات كانت لها حدود ادارية. اماره السعدون لها حدود البصرة والناصريه، يعني المنتفج، وذولا بقوا حوالي 300 سنة يحكمون. اماره ربيعة اللي هي الكوت وجزء من بغداد واستمرت لسنوات. نعم. وحتى صاهروا العائلة المالكة.